تعرفوا البنات سوفون عندهم هما اللي كيكون عندهم جورنال انتيم كيكتبوا فيه اليوميات ديالهم، يكتبوا فيه الاسرار etc. شويه بشويه ملي بنادم بدا كيبوبليي داكشي بدا المدون يعني كياخذ واحد لاسبي بروفيسيونيل، يعني كيشد واحد الدومين بالضبط هو اللي كيبقى يهضر فيه. كاينين اللي باقيين بحالي كيكتب فيه على نامبورت كو، ولكن يعني لو دومين بروفيسيونيل ديال البلوغين كيهضروا سوفون على ان دومين بريسي. مثلا يهضر على السبور، مثلا اللي يهضر على لي نوفيل تكنولوجي، كاين اللي يهضر لك مثلا على الكتوبه، كيقرا كتوبه يبدا يهضر لك عليهم ايتترا. دونك من تما لو بلوغين يعني جويه 2005 2006 من تما بدا كيتلونسا بزاف باش ولا يولي اون اكتيفيتي بروفيسيونيل. دابا كاين لي زوتي اللي كيتخدم بهم البلوغين. عندك ووردبريس، بلوجر، جملة. كاين جمله، كاين دروبال، هادو اللي معروفين. تامبلار شويه ما نسميوهش بلوغينغ بروفيسيونيل. شي الاخر كاينين ولكن ماشي اسي ديفلوبي بحال هاد الاولين هادو، بحال ووردبريس وبلوجر بالضبط. علاش؟ لحقاش هاد لي زوتي هادو هما اللي بلو كومبلي، يعني اللي فيهم الحوايج بزاف اللي يعاونوك انك تكتب، وهما اللي لا كوميونيتي يعني المجتمع اللي خدام في هذا الشيء اكتيف فيه بزاف. يعني هما اللي كيبريزونطيو لكم لي زوتي اللي يقدروا يعاونوكم باش تانستاليو بوبليسيتي، باش ديروا جيستيون ديال لا باز دو دوني ديال بزاف ديال الحوايج. باش تبدي في التدوين ما خصكش اجي خلي شويه. باش تبدي في التدوين ماشي ضروري يكون عندك دي كونيسونس تكنيك، يعني تكون واعر في لانفورماتيك ولا تعرف تبروغرامي باش تبدا. كاين دابا كتمشي عند ايبرجور هما عندهم اون انستالاسيون اوتوماتيك ديال واحد في هاد لي زوتي هاد. وشي الاخر ساهل، خاصك غير تقرا. مثلا ملي كتبين لك اجوتي غتوطا في اجوتي، يعني ما كاينش شي حاجه اللي صعيبه باش تبدا في التدوين. قبل ما تبداو في التدوين انا نعطيكم واحد لي كونساي زعما اللي فوميو تاخذوا بهم. في الاول غتاخذوا ورقه وستيلو وغتكتبوا العشرة ديال الحوايج اللي كيبان لكم نتوما كيعجبوكم واللي تقدروا تكتبوا عليهم. علاش في الاولى كيعجبوكم؟ لحقاش ملي كتبداو في شي حاجه اللي كتعجبكم ما كتحسوش براسكم كتخدموا. غادي تبدا في شي حاجه اللي انت كتعجبك، يعني انت ديجا عندك عليها معلومات وانت عارف شنو دير، شنو تقول عليها وكيفاش تخدمها ايتترا. دونك غتبدا في هاد الحوايج، غتاخذ ثلاثه الاولين. في هادوك الثلاثه الاولين غتاخذ الاولى كاع اللي كيبان لك راسك انت هو الواعر فيها. وين فوا غادي تلقاها غادي تحط ورقه اخرى عاوتاني وتبدا تشوف لي سوجي اللي تقدر تكتب عليهم في هذاك الدومين. مثلا ناخذ مثلا البرمجه. مثلا انا كتعجبني البرمجه، عندي عليها معلومات، عارف كيفاش نخدمها ايتترا. غادي نبدا مثلا غادي ندير دي كور للناس اللي يدخلوا البلوك ديالي. دونك في هذا لو كور هذا شنو باش غادي نبدا؟ غادي نبدا في الاول اتش تي ام ال سي اس اس، من بعد غادي نمشي لبي اتش بي، لي باز دو دوني ندوز ماي اس كيو ال ايتترا. دونك سي كوم سا خص الواحد يفكر يشوف الحوايج اللي كيعجبوه عاد باش يبدا يدور. حاجه اخرى عاد دابا كنا كنهضروا انا ومحمد السرغيني على ليبرجمون لو بوين دو دومين، لو نون دو دومين. ليبرجمون هو واحد لو سيرفور فين غادي تستوكي لي فيشي اللي غادي يكونوا البلوك ديالك، ولو نون دو دومين هو هذيك السميه .ema.com.fr ايتترا. زعما كونساي من عندنا انا وياه ما تاخذوش كاع ان نون دو دومين .م. علاش؟ لحقاش جوجل عنده واحد لو روبو كيدور في كاع لي سيت ويب ديال العالم وكياخذ اللي عندهم المحتوى، يعني هو اللي مزيان، هو اللي كيجيو الناس يشوفوه بزاف ايتترا. دونك جوجل كياخذ هادوك لي سيت اللي عندهم هذا المحتوى مزيان هو اللي كيحطهم هو الاولين. مثلا ملي غتقلب في جوجل مثلا على بلوغينغ غادي يخرج لك لي سيت ويب اللي عندهم لو بلوغينغ، اللي عندهم الكونتوني ديال البلوغينغ مزيان بزاف. هما ماشي مشكل. دونك فوالا، دونك جوجل كياخذ لي ميور سيت اللي عندهم الكونتوني هو زوين بزاف وهو اللي كيحطهم لك الاول. الا خديت نون دو دومين .ema يعني مغرب كيهرسك. علاش؟ لحقاش دو ان لو كونتوني ماروكان باقي حاطو لتحت، هو بالنسبه لجوجل باقي هو التحتاني، يعني غيبريفيليجي عليك لي .com اللي هو كوميرسال، ويبريفيليجي عليك فرنسا .fr .net .org .info، ولكن .ema غيبقى ديما هو الاخر.
علاش؟ لحقاش لا ستركتور لو سيستيم اللي خدام به المغرب باش كيحط هاد لي نون دو دومين باقي ريكولي بزاف. واحد دومين بوان ما هو الغالي في دومين. علاش هو الغالي؟ لحقاش باش كيريزيرفيوه بعدا راه خصك تسنى مانيش عارف شحال، وبزاف ديال لابابراس كتعمر، وشحال هما كيتسناو باش كياخذوا اون اوتوريزاسيون ايتترا. المهم فيه الروينه بزاف لو بوين. لو بوين ما غالي وما كيجيبوهاش. وانا هو المثال الحي، خديت نون دو دومين بوين ما من العام اللي داز من ماي 2014. لو ريفيرونسمون كاع داكشي اللي كنت خادمو قبل، حيت انا في الاول فاش بديت كنبلوغي على اساس راني الكونتوني تاعي كيمشي للناس اللي في فرنسا، يعني لا بلوغوسفير فرانكوفون، كاع ما كنفيزيش مغاربه. ملي بديت كنفيزي مغاربه وعليكم السلام ورحمه الله. ملي بديت كنفيزي المغاربه وخديت ان نون دو دومين بوين ما اللي غادي يقدروا يعني غادي يريبريزونتي المغرب، جوجل بدا كيسونكسيونيني، داك الكونتوني بدا كيرجعوا له، يحطوا في لي باج لتحت. نورمالمون بنادم ملي كيبدا يقلب على شي حاجه كيدخل لاباج الاولى الثانيه الثالثه كاع في جوجل وكيحبس، ما كيبداش يمشي بعيد، لان هذاك الكونتوني اللي بعيد ما عنده حتى شي فائده، حتى واحد ما كيدخل له. دونك انا دابا كنت من 2000 حتى 3000 حتى ل 5000 قارئ في النهار كيدخل لي البلوغ، وليت حتى ل 30 20. دونك سديت البلوغ دابا مومونطانيمون سادو وكنخدم غير في لاباج فيسبوك. دونك نون دو دومين بوين ما نساو فو ميو في هاد الساعه هادي غير نساو ندوزو لحاجه اخرى. لي زوتي اللي مزيانين كاين عندكم ووردبريس وبلوغر، هما اللي بزاف، هما اللي يمكنوكم انكم تكتبوا واحد المحتوى بطريقه سهله، وهما اصلا ملي كتكتبوهم بهاد لي زوتي هادو جوجل في الريفيرونسمون كيعاونكم باش تطلعوا لو ريفيرونسمون ديالكم. فيه لي زوتي اللي غادي يحميو لكم لا باز دو دوني باش ما يبيعوها لكمش. انا دو فوا وانا تبيراطالي البلوغ نحاولي كلشي الباك اب ما لقيتش كي غادي ندير له، يعني دو فوا في عامين عاودت البلوغ جوج ديال المرات. وسي دي زوبستاكل اللي غادي تلقاوهم في حياتكم ديما، يعني في التدوين ديما دير في بالك بلي واحد النهار غادي تدخل البلوغ ديالك ما غاديش تلقاه كاع. علاش؟ لحقاش واحد ما عجبوش الطريقه كيفاش انت كتكتب، ولا الطريقه ولا السوجي على من كتهضر، ولا غير بانت له يضحك هكا وبيراطا لك البلوغ عنده غير ضحك. نتايا خدمه ديال عامين 3 سنين 4 سنين موت كاع نتايا مشات في الخوار. دونك ووردبريس بلوغر هما الواعرين اللي يقدروا يحميوكم باحسن طريقه، ولا تقدروا تبوبليو بهم باحسن طريقه. من بعد كيجي واحد النقطه مهمه اللي هي ما عمركم ملي تبداو التدوين ما عمركم ما تفكروا في الفلوس. امين رغيب ملي بدا ما بداش على الفلوس، ما بداش على الشهره. انا ملي بديت ما بديت على حتى شي حاجه في هادو، بديت غير بور لو بليزير باش نكتب. كنت البليزير ديالك انك تكتب. طيور في الاول انا البلوك ديالي ما كنتش ناشرو، واخد له ايبرجمون، واخد له نون دو دومين، وعاطي ومكري له لوغو وتام وكل شيء، وفي الثاني مخليه غير لراسي كنكتب فيه وكنخلي داكشي لراسي. حتى لواحد الوقيته وبديت كنشر مع الدراري صحابي ايتترا، حتى بدا كيتنشر في المغرب، ومن تما مشيت لي ماروك ويباورت باش وليت واحد من لي بلوغور لي بلوز انفلون في المغرب. ولكن الفلوس والشهره ما كيجيوش غير هكا، كيجيو بالخدمه، وما تفكروش فيهم في الاول، لحقاش الا بقيتو كتفكروا فيهم في الاول راه ما عمرهم ما يجيو. ها هو تا هو بدا غير ضحك، وداكشي كيجي او فور اي ميزور. تيسير الله. فوالا الا بديت في الاول كتفكر في الفلوس غادي تبقى كنقول كتفكر غير في هذاك الشيء وباغي تخدم غير على الفلوس. الا ما دخلوش خدا ديال الناس راه ما عمري ما غادي نخدم. لا ما كتخدمش هكا، كتدخل كتبدا كتكتب على شي حاجه اللي عاجباك، وشحال ما انت كتبت في هذيك الحاجه اللي عاجبك شحال ما انت كتولي عندك واحد ليكسبيرتيز في هذيك الحاجه. مثلا كتكتب على لي نوفيل تكنولوجي شحال ما انت كتكتب عليهم، وشحال ما انت كتقرا عليهم، وشحال ما انت كتولي بروفيسيونيل في هذاك الدومين، فهمتني؟ دونك ملي كتجي تكتب ما كتكتبش داكشي غادي نقولوها بطريقتنا حنا غير تخوا. فهمتو شنو بغيت نقول؟ عشوائي. فوالا تبدا تكتب غير عشوائي. لا تبدا تكتب على شي حاجه اللي انت عندك عليها معلومات، ومن الاحسن الدراري ما عمركم ما تهضروا على شي حاجه اللي نتوما ما عندكم عليها حتى شي لحقاش ديما غتجي تلقى واحد عارف احسن منك وغادي يهرسك، ويقدر يجي نهار ويحبس يلقى ما يكتب. فوالا غيجي واحد النهار وغادي تحبس، غتبقى تقلب على الفلوس، انت هذيك الحاجه ما عجبكش وكتقلب غير على الفلوس، غيجي واحد النهار ما كتلقى راسك خاوي، ما عندك لا فكره باش تزيد لقدام، لا فكره باش تاتيري الناس، لا فكره باش تجيب الفلوس. دونك غادي تحبس وغادي تصدق نضيع كاع داك الوقت في حاجه تافهه
اللي ما جات فيك حتى شي حاجه، ولا كنت تقدر تخدم في شي حاجه اللي عندك عليها معلومات وعاجبك وباغي تزيد فيها لقدام، وتقدر تجيب لك بزاف من غير الفلوس. الدراري راه كاين ليكسبيريونس وكاين التكوين الشخصي. انا صراحه الدراري زعما لو كان ماشي البلوغينغ ولي زيفينمون اللي كيداروا في كازا الرباط وكنتلاقى الناس وكنهضر معاهم، ما عمري ما كنت غادي هذا النهار نجي نهضر معاكم هكا دابا. وما انا كنت حشومي، سيتاجير غادي نجي تقول لي السلام، تقول لي قول لي سميت، كنبقى نشوف فيك بحال هكا تسمع. ولكن ملي كتعاشر الناس فهمت كتطور انت. شنو كنت باغي تقول؟ قلت قبل ما نبدا انت عمرك ما تكتب على شي حاجه ما عارفهاش. الا خدينا هذا المبدا البرانسيب عمرنا ما غادي نكتب. لا باسكو دائما كاين شي واحد كيعرف احسن منك. سي فري متفق معاك. انا ما كنقولكش مثلا جينا نهضروا على نوفيل تكنولوجي، ما كنقولكش انت عارف كل شيء عليهم. انت عارف واحد الحاجه، ولكن انت ملي كيكونوا عاجبينك هذاك الدومين انت عندك واحد المعلومات لحقاش قلبت عليهم وما كتحبسش من لا ريشيرش. اشاك فوا انت غادي وكتقلب في داكشي، دونك اشاك فوا انت غادي كتقلب وانت كتكتسب مهارات، وهذوك المهارات هما اللي كتبارطاجيهم مع لي ليكتور ديالك في البلاد. المشكل اللي كاين هو باش انت مثلا تحقق العشرة مثلا ديال الاهتمامات ديالك، هذه الا كنت باغي غير تكسب بلوكيزا، الا كنت باغي تكسب باش تجيب الفلوس غادي تشوف مثلا انا غادي نشوف الدومين اللي غادي يجيب لي الفلوس بزاف الزوار بزاف. غادي نشوف شي حاجه مثلا كره، الا بغيت نكسبها وانا غادي نكسب الكره بزاف مثلا وانا ما عنديش مع الكره يعني غادي نضطر نرتكب اخطاء. على الاقل شي حاجه ما غاديش تكتب مزيان، غادي تقول شي حاجه خاطئه، تجيب معلومات خاطئين. دونك حتى الليكتور ديالك ملي غادي يجي يقرا داكشي اللي كتكتب غادي يعرفك باللي نتايا ما عندكش حتى شي فوالا غير فوالا ما عندكش واحد البروفيسيوناليزم وما عندكش واحد ليكسبيرتيز في هذاك الدومين. بحال دابا انا نجي نهضر لك على التنس ونقول لك الا كره ضربت في الكاري اللي داخل راها اوت، تجي تقول لي واش راك تخربق عليا، واش راك عارف شنو راك تقول ولا لا. دونك سي لا ميم شوز. حتى باش تستمر تبقى انك تكتب عام ولا عامين خصك شي حاجه تكون فوالا. كره عام سي فري. تخلى فلوس ولا انا دابا غادي قريب دابا في جويي 13 جويي غادي ندير 5 سنين في هذاك الدومين اللي كنكتب فيه. دونك لو كان ما كانش يعجبني راه ما غاديش نستمر فيه 5 سنين. حتى الفيزيتور من يدخل عندك اول مره خصو يشوف شي حاجه تاثيره باش ديما داك السيت يحطوا عنده ديما يبقى يدخل. دابا انت ملي كتدخل مثلا كتتبع كره، شنو هو الحاجه اللي كتبع؟ افلام، سيريات، شنو؟ لي نوفيل تكنولوجي. اين سيت كتدخل؟ كندخل ديال كندخل داك السيت ديال مجله التقنيه العربيه. فوالا مثلا ناخذ حنا على سبيل المثال امين رغيب اللي انا كنحترمو لحقاش هو واحد السيد اللي بدا من والو، وهو ولد الشعب يعني كابر في حي شعبي ولد مراكش، ومن والو ولا كيمشي حتى لدبي ويعطيوه جوائز في الامارات اتسيتيرا. زعما صديق اللي راجل زين صراحه، انا عاشرته راجل زين. دونك امين رغيب انا غنقول امين رغيب لو كان انت مثلا النهار الاول دخلت ولقيت واحد المحتوى اللي عنده ناقص، ما كيشرح فيه مزيان، ما كيهضر فيه بطريقه مزيانه، ما كيجيب لك فائده، ما كيعلمك ولا يعني حل تلقاه كحل المشكل اللي انت راه عندك، واش كنت غادي ترجع للسيت ديالو وتقول لي دابا انا كندخل نقرا امين رغيب؟ لا. ولكن بيسكو هو عاجبو داك الدومين وكيقلب فيه وكيبحث فيه واشاك فوا كيزيد فيه لقدام واشاك فوا كيزيد فيه حوايج جداد، راه شفت لو سوكسي اللي وصل له، راه وصل بزاف المئات ديال الناس راه في السعوديه كتقولوا امين رغيب كيعرفوا. حنا يلاه باقيين حاصلين في المغرب، ولكن سي با ان سوسي. ولكن اسمح لي الشهره ماشي معجبه باش تكسب. يعني مثلا اللي يقول سي ديسكوت با هذه معروفه. يعني انت تقدر تعجبك امين رغيب واحد اخر ما يقدرش يعجبك على طريقه ديال الكتابه. لا او ميم طون حنا في المغرب كنعانيو انه الفرد المغربي هو مادام او مسيو جو سي تو. يعني في اي دومين يقدر يكريتيكي، يقدر يقول لك ما كتعرفش تكتب، يقدر يحطك. المهم غير هكا بارلي بور نو ريان دير، يعني غير دي بلا بلا. وهذا الشيء اللي يعني واخا تكتب ان كونتوني زين ما كتلقاش مثلا غير تحطو في فيسبوك، ما كتلقاش تشجيع، ما كتلقاش دي بارطاج، ما كتلقاش دي كومونتير. بارفو تو دوموند كو دي كومونتير، غير اون ديسكسيون على داك الموضوع اللي كتبتو. يعني تو دوموند با ان بارطاج، ماشي مهم جو مون فو انايا ما بغيت انا حتى واحد يعرفني ابار لي زامي.
بغيت غير يديسكوتو ما كاينش هذيك لا كولتور. خصك انت تحاول تجبد بنادم يبقى انا بالنسبه لي مي بارفوا مثلا ملي كتقول كتكتب ان ستاتيو مثلا حتى واحد ما كيديها فيه حتى واحد ما كيديها فيه حتى واحد ما كيديها فيه ابري كتقول نو لو سوجي سا مانتيريس ونبغي نعرف لي زوبينيون لي زافي ديال لي زات كتنوض كتبقى تصيفط دوك لي ليا مثلا لي زامي ديالك لي بروش فيسبوك حتى واحد كاملين درناه صيفطنا لي ليان جيم نرجع on n'est pas ما رحناش بحال هذيك كيصيفطوا لي فوتو دو بروفيل ديال لي جون ولكن او موان بوغ دي سوجي كبار ابخي ما كتلقاش واحد التجاوب وبارفو كيدير لك مجامله انه راني درت لك وراني ديسكوتيت معاك مي بارفو لا يعني هادشي جو كونفلي في الجهه الشرقيه لا مش كي بيان مع لو بلوغ اون جينيرال المدونه ديالك هي انها لي اكسيسيبل كلشي. فيسبوك كتخاف ترد البروفيل ديالك بوبليك يعني كتسد شويه كديرو بريفي كتشوف غير صحابك اللي كيشوفوا البوست. باغ كونطخ لو بلوغ ديالك راه محطوط في انترنت يعني اي واحد غادي تجيبو من الصين ولا كاع من لاشين غادي يدخل للبلوغ يقدر يقرا. فكي بيان وانترنت هذا هو الحاجه الايجابيه اللي كتعجبني فيه هو سي اوفرتور للعالم كامل انفتاح للعالم. اي واحد يقدر يقراك وتقدر انت تناقش هذاك السوجي مع اي واحد واي واحد يقدر يجي ويناقش معاك هذاك السوجي. فهمتني كيفاش؟ دونك اللي زوين هو تو ني با اوبليجي باش تقول لبنادم اجي تهضر معايا في هذا السوجي هذا. اون فوا انت حطيت لو سوجي ديالك في البلوك ديالك راه اي واحد يقدر يدخل له واخا كاع ما تبارطاجيهش ياك راه الا كان عنده ان بون ريفيرونسمون مثلا خديت له ادوردز لو ريفيرونسمون ناتوريل ديالو درتو مزيان اتسيتيرا راه غي اوتوماتيكمون غيجي شي واحد يقلب على داك السوجي غيدخل ويلقى لو سوجي ديالك وهو الا عجبو غي يكومونتي ويتناقش معاك. دونك تو ني با اوبليجي كاع باش تقول لبنادم اجي تقرا السوجي ديالي اجي قرا البلوك ديالي اجي كومونتي. فهمتني؟ دونك فوالا خص عاوتاني كما قال لك السي محمد السرغيني الطريقه ديالك كيفاش انت كتعرض على الناس باش يكومونتيو. مثلا انا كنشوف محمد كيقول لهم مثلا الا بغيتوني نبارطاجي لكم شي حاجه شي معلومه اللي بنادم كيقدر يحتاجها. ما عنديش فكره دابا بالضبط على شنو هو بنادم اللي كيكون محتاج في شي وقيته ولكن كيجي كيقول له اليوم مع 12 ديال الليل الا بغيتوني نبارطاجي لكم واحد الطريقه باش توصل لكم لواحد الهدف عاونوني غير بجام. حتى كتلقى ستاتيو ديالو فيه 200 جيم 300. وحاجه اخرى فاش كتكون كتبلوغي على البليزير ديالك دو ان ما كتبلوغيش للناس كتبلوغي لراسك. يعني انت كتكتب غير باش تكتب انت عندك هوايه انك تكتب على هذاك الدومين دونك انت كتكتب. والحاجه الثانيه هي انه ملي غادي يجي هذاك الواحد يدخل باش يقرا الا عجباتو راه غادي اوتوماتيكمون يهضر معاك واخا ما تعجبوش راه غيهضر معاك. وانت فاش كتكتب تو ني با اوبليجي باش تكتب المليون ديال الناس. الا دخلنا غير حنايا مثلا جوج ديال الناس للبلوك ديالك باش نقراوك سيتادير كو راه كاين واحد لو سوتيان دونك انت في عقلك غادي تقول هادوك الناس الا اليوم دخلوا للبلوك ديالي وما لقاوش ان سوجي جديد ولا ما لقاونيش كملت لهم في هذاك لو سوجي اللي كنا كنهضروا عليه راه غادي ابوندونيوني ويمشيو لحاجه اخرى. دونك الا انت محتاج لو سوتيان ديال الناس واخا يجيك غير واحد كيقراك راه مزيان سي بيان بورتو. حتى هي بحال الفلوس حاول ماشي تشوف انت تشوف تدخل لك زوج يوميا حاول تزيد اكثر ويوميا غادي يبقى يجيو لك الفيزيتور اكثر. والفلوس فوقاش كيجيو ملي كتولي عندك واحد ليكسبيرتيز كتولي صافي كتولي يعني انت خديت هذاك لو سوجي غادي ترجعوه هو الخدمه ديالك هي حياتك. بحال دابا انا كنت كناخذ لا بوبليسيتي كنكتب دي زارتيكل سبونسوريز ما كنقولكش باللي انا غادي نعيش بهذاك البلوغ لحقاش 5000 بيرسون في النهار سي بو. واخا الناس كيجيو كيطلب منك كيقول لك غادي بغيتك تصاوب لي انا ارتيكل سبونسوريزي يعني هضر لي فيه لا مارك ديالي غادي نعطيك فيه 1000 درهم. 1000 درهم ما غاديش تعيشك فهمت ولكن طوميم كتاخذها كوم اون ريكومبونس على داك الوقت اللي ضيعت على ديك الانرجي اللي خديت في لا ريشيرش على الانرجي اللي خديت باش طابي وسي باش ما تبقاش غير جالس. سي اوسي ان موين دو موتيفاسيون اللي كيحفزك انك تجي دير هذيك الحاجه. اللي هو انا جو بارل دو كوتي فلوس
انا ما هضرناش على الفلوس. الفلوس حتى الاخر. ولكن مثلا انا جو بار دون فيزيون جورناليستيك لقاش انا ما فورماسيون على اليونيفرسيتي وكل شيء قصد الانفوكوم الاعلام المتوسط يعني ويا اون غراند ديفيرونس بين بلوغور اللي كيكتب داكشي باسكو هو باغي وبين ان جورناليست اللي بارفوا اللي فورسي باش يكتب شي حوايج انا غادي نجاوب اللي على هذه النقطه هذه. اللي كيهمو القارئ. تو سي بلي دابا لا ماجوريتي ديال لي بلوغ فرانكوفون مثلا اللي بداو بحال صغار اللي بداو غير بوغ لا باسيون، واحد بدا فيهم بحال بريس سيترون، بحال جورنال دو غيك، بحال امين رغيب على سبيل المثال، بحال دو نيكستيز اللي هما في اكادير، هما بداو بلوغر. كيبدا اون طونك بلوغر. ان بلوغر شنو هو دابا حاليا؟ ان بلوغر سي ان جورناليست ولكن سوغ انترنت. متفق معايا ولا لا؟ انا دابا كيعيطوا لي موازين كيصيفطوا لي اون انفيتاسيون مع الباج تو سا، كيجيو عندي شنو مكتوب في لو باج ديالي؟ بريس. دونك انا محسوب من لا بريس واخا بلوغر. ولكن ما تنساش بلي هاد لي بلوغ الصغار اللي بداو ملي كيولي في واحد لو دومين بروفيسيونيل كيولي هو اون اجونس دو بريس، ما كيبقاش غير ان بلوغ، كيولي اون بلاتفورم دو كومونيكاسيون جورناليستيك. بحال دابا دو نيكستيز سو سون دي جورناليست. Le journal du geek, ce sont des journalistes qui كيمشيو des événements, كيحضروا des conférences وكيكتبوا على des sujets وتا هما ils sont forcés d'écrire باش يجيبوا des lecteurs وباش يجيبوا الفلوس. حيت لو كان ما يكتبوش راه ما غاديش يجيهم des lecteurs، ولو كان ما يجيوهمش des lecteurs ما غيجيوهمش des annonceurs اللي غادي يطلبوا منهم انهم يهضروا لهم على des sujets ولا يحطوا لا بوبليسيتي ديالهم. دونك ما كاينش الفلوس. دونك هذاك لو بلوغور اللي بغى ان لو بلوغ ديالو يولي هو حياته المهنيه ما غيبقالوش فلوس. دونك غادي يرجع كما كان بلوغور ما عنده حتى شي حاجه، ازير غيرجع ازيرو. دونك ما كاين لا فلوس، ما كاينش كيفاش غادي يعيش، ما كاينش هو كيفاش غادي ضيع الوقت وصافي. فهمتني؟ دونك نتوما دي جورناليست سور انترنت انا جو فو كونسيدير كوم دي بلوغور بروفيسيونيل. En fait, اسمح لي ولكن انا جو تروف اون غراند ديفيرونس بين ان بلوغور و ان جورناليست. لقاش ان بلوغور كيما قلت يقدر يدير ان ارتيكل سبونسوريزي، يقدر يهضر على ان برودوي. باغ كونطخ ان جورناليست يدير ان ارتيكل سبونسوريزي راه يعاقب عليها لقاش كتخالف لي زيتيك بروفيسيونيل ديال اخلاقيات المهنه ولكن ديال لا ديونتولوجي ديال الميتي الجورناليزم. فهمت؟ يعني ما كاينش اوجه المقارنه. يقدر يكون اوجه المقارنه هو الوسيله اللي هو الكتابه، ولكن البلوغور سي بلو عنده هذيك لا فيزيون ربحيه لوكراتيف اكثر من الجورناليست. بالعكس باسكو الجورناليست يقدر يخدم بجريده، يقدر يخدم في ان سيت انترنت، يقدر يخدم في اذاعه، يقدر يخدم في كذا. اللي مطلوب منه يقدر يخدم اكثر من بلوغور. باغ كونطخ عنده ان سالير فيكس مثلا. باغ كونطخ ان بلوغور خاصو يدير لي زارتيكل سبونسوريزي كما قلت، خاصو يدير فوالا يعني كيدير دابا يعني لا فيزيون ديالو ابار لا فيزيون ا لون تيرم كما قلت انت النهار الاول 5 ans 6 ans الاولى فو جامي ريفليشي في الفلوس وفي الشهره. باغ كونطخ لا فيزيون ديالو ا لون تيرم سي بلوس كوميرسيال على لي جورناليست. دابا غير اسمح لي غادي نتفق في هذا لو بوين هذا اللي هضرت عليه. سي فغي جورناليست عنده ان سالير، ولكن علاش؟ حيت هو خدام في اون اجونس دو بريس، خدام في واحد الشركه اللي يعني جوريديكمون بارلون راه مقننه وهي اللي كتسمح له ان يكون عنده داك لو سالير فيكس. ولكن ان بلوغور اللي حتى هو في واحد الوقيته كيولي ان جورناليست بروفيسيونيل مالغري لو فيت ان ما عندوش اون اجونس اللي غادي تعطيه ان سالير فيكس، خصو يبدا يقلب على دي موين باش يدخل الفلوس. دونك هو عنده لارتيكل